السلام عليكم حباباتي، كي راكم خياتي؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وفي احسن الاحوال. نتمنى ياماتكم يكونوا كامل حلوين. على بالي باللي غيبت عليكم الغيبة، وحبيت نشكر بزاف البنات اللي جاو عندي الخاص وقالوا لي فاطمة وين راكي، غيبتيها علينا. اسمحوا لي البنات، كان عندي problème في التليفون وحده، وزدت كي رحت لوهران ما قدرتش نصور بزاف. بصح كي خرجت ورحت ندير جولات في المدينة الجديدة، حبيت نديكم معايا. كما كنتوا تشوفوا البنات، انا راني رايحة للمدينة الجديدة، عندي نشري شوية زهاج العروسة وحبيت نشاركهم معكم ونقول البنات واش شريت. غادي نوريكم في اخر الفيديو، قعدوا معايا. بالنسبة للبنات اللي دخلوا عندي جدد، نقول لهم البنات ما تنساوش انكم تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. والبنات القدام نقول لكم ما تنساونيش نتوما بلايكاتكم ودعاويكم وتعليقاتكم. هنا البنات كما راكم تشوفوا راني داخله المدينة الجديدة وندخلوا direct. بديت نصور في هاد البدعيات، عجبوني بزاف تاع القيمة تاع القطيفه، بدعيات القطيفه تاع القيمة شابين بزاف بالسروال، دايرين ب400 الف حاطينهم، وكما قال هو وفيها المساعدة. هذه كي نجو داخلين من دار الحياة، اللي يعرفوا مدينة جديدة، كي تجي داخله من دار الحياة الزنقة الاولى كما نقولوا حنايا، كي تقطعي الطريق تدخلي ايا تلقيهم. كاين واحد يبيع الفاكهة، ومع هذيك الزنقة اللي يبيع الفاكهة تدخلي على يدك هكا تروحي نيشان تلقيهم. ها ولا تاني هذا عنده les modèles شابين عجبوني بزاف، surtout في ال bleu جاي يهبل. وهنا البنات حبيت نقول لكم كاين اللي خلاوني نصور صورت، واللي ما يبغيش كاين اللي ما يبغيكش انك تصوري المحل تاعه. وكاين اللي حتى قالوا لي اللي راه باغي يشري ولا عندهم carte visite دايرين فيهم الفيسبوك، كاين اللي دايرين فيه ال numéro تسقسيه ال prix. انا لا، كاين صوالح ما جبتش فيهم les prix، درت لكم ال carte visite تاعهم، الا عجبتك كاش حاجة تقدري تعيطي لهم يا في الفيسبوك يا في الانستغرام يا في ال numéro تاعهم، وتتصلي بهم وتقولي لهم هذيك السومه شحال تكون. فهمتوني؟ وهنا هادو البنات داير تريكويات الكارديغويات les bodys دايرهم وال les robes دايرهم غير ب100 الف، شابين بزاف. تريكويات حرارة، كارديغويات حرارة، ليكاتات حرارة يعني. هنا كاين هذا يبيع الاكسسوارات تاع كما نقولوا سختاتات، يبيع تاع صغار تاع كبار، يبيع المناقيش، يبيع الخواتم، يبيع بزاف صوالح. كما نعرفوا هادو السختاتات راهم تاع الحرارة دايرين ضجه كبيرة، هما دوكا الحرارة والريش راه داير ضجه كبيرة. voilà هنا البنات هذا مول الصبابيط حاشاكم، يبيع les bottes، الاديداسات، الصابويات، البلاغي تاع العروسة تاع الكبار تاع الصغار، كلشي يبيعه. انا البنات راني دخلتكم معايا وتشوفوا، قاله لي ما شرا يتنزه، وانتم تاني وعلاش لا، اللي ما تقدرش تخرج تشوف بعينيها. وان شاء الله يا ربي لكتب ربي راني متمنيه نديكم المحلات روعه شابين، غير ان شاء الله يا ربي تفرحوني وتبارطاجوا لي هذا الفيديو باش ندير لكم فيديوهات بزاف بزاف من ولاية وهران في كل محلات ان شاء الله لا قدرني ربي. وكل وحده والموديل واش تحب هي في الصابويات، كاين انواع واشكال تاع صابويات تاع العراس، تاع كيما نقولوا كاع les modèles تلقيهم، والنوع اللي انتي تحبيه واللي تختاريه واللي يبغيه قلبك. عجبوني هادو البلاغي تاني بزاف، يعني يقدروا يجوا مع هادوك البدعيات تاع القطيفه. هنا البنات كما كتشوفوا هادو السيكان كامل يبيعوا فيهم غير ب50,000. هذا مكان دايرين هذه في البلاصيطه اللي تعرف الداخل في المدينة الجديدة، كاينه واحد البلاصيطه حاطين فيها. قلت لكم البنات هادو السيكان كامل ب50,000. شوفوا كيفاش شابين، نتوما تبان لكم بصح هما شابين. كاين كل واحد هذا على حساب القليل اللي ما عندهش يقدر يشريهم. هذا وانا والله لا شريت منهم، عندي مده مني شريت منهم واحد شاد لي solide ويرفد ويتعمر. هنا البنات شريت هذا ال bleu كما كتشوفوا تاع القلب، كاين المدور كاين ال carré، وانتيا واش بغيتي. voilà هادو كامل ب50,000. وكاين الساكادويات كما نقولوا الكراطيب تاني، هادو ب60,000 60,000. هادو les sacs à dos ب60,000 تاني شابين. شوفوا كي دايرين. هنا البنات هادو الصبابيط تاني كل وحده والسومه تاعها بال pochette. الصباط يدير 300,000، ال pochette دير 200 هكا، كل واحد واش راه باغي في les modèles. هادو اللي راهم à la mode كيما راكم تشوفوا. les pochettes تاني شابين. سمحوا لي البنات هنا كنت نصور بالمقلوب. هنا هذا البنات ثاني عنده بدينا دخلنا نشوفوا القش تاع العروسة، فهمتوا البنات. وراني هذا normalement اعطاني carte visite ودرت لكم carte visite. عجبوني هاد البدعيات ثاني تاع القيمة، غاليين بصح شابين. قال لي مليون ومانيش عارفه، 1,200,000. voilà كاين هادو. انا راه كاين carte visite on sait jamais، كاينه اللي تبغي تروح تشري ولا دوك نحطها لكم، دوك نوريه لكم وتقدروا انكم تسقسوهم les prix اللي راكم شايفينهم هنايا. ان شاء الله عجبكم الفيديو تاعي تاع اليوم. نقول لكم ما تنساوش انكم تبارطاجوا لي الفيديو في التواصل الاجتماعي باش نزيدكم كل مرة نشقى لكم للمحلات ونصور لكم. هادو بدعيات شابين تاع قيمة تاع قطيفة، شفتوا الحمراء شوفوا كي دايرة. داير solde كيما هذا عنده داير solde. وها هي ال carte visite تاعه، راني قدمت لكم وشوفوا كل محل عطاني carte visite راني درتها لكم باش نتوما اذا عجبتكم كاش حاجة ولا تقدروا انكم تتصلوا بيهم وتشاوروهم، ممكن حتى يديروا التوصيل. بالنسبة للمحل الثاني هذا هو الرقم تاعه، عنده تاني بدعيات شابين، عنده بدعية قطيفة، عنده Les robes de soirée، عنده القفاطن. Voilà. هذا شوية عنده بصح يستاهلوا، عنده بدعية تاع 2 ملايين، عنده بدعية تاع 1,400,000، عنده بدعية تاع 900، بصح شابين ومعمرين. Voilà، نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع اليوم، واني كما نقولوا وريتكم les modèles واش راه كاين في المدينة الجديدة، واش راه كاين دركا، البدعيات اللي راهم كاينين. Voilà، وكاين هذا عنده تاني القفاطن، عنده القفاطن، عنده البلايز، عنده كراكويات، عنده عنابيه. هذا دوك ان شاء الله يا ربي نحط لكم، عطاني الرابط تاع الفيسبوك تاعه، تقدروا تزيدوا تدخلوا وتقصوه ويقول لكم الاسعار تاعه. ان شاء الله نتفكر ونحط لكم الرابط تاع الفيسبوك، الصفحة تاعه، صفحة الفيسبوك. بالنسبة للبلوزه فيها كل شيء حر، الصدر جاي حر. كل وحده والسومه تاعها. عنده كراكويات، عنده القسنطينية، عنده الباس، عنده كما تشوفوا الصدر حر. كاين اللي تبغي البلوزة مسارجيه، وكاين اللي تبغيها simple. شوفوا اي حاجة تلقوها. Voilà، عندها القبايليه تاني شابه بزاف، وهاد المنصوريه تاني شابه بزاف في الفيترينا. كراكو، وهذه تاع البنيتات الصغار، قبايليه شابه بزاف تاني، بها بالبرنوس كما قالك فيها المساعدة. هنا الفشاكيل، سوختي تباع، الفوطه تاع الحمام، الفيديو تاع الحمام، سرابيت تاع القيمة كما نقولوا، البواده تاع الحمام، كامل les modèles عندهم هنايا، وكامل les prix كاينين. كاين اللي فيهم ال prix ناقصين وكاين الغاليين. البشامق، ها راكم تشوفوا الفواليز، الفواليز كل واحد وال prix تاعه. هنا هادو الفشاكيل، القامة تاع البشاكيل بها بالفوطه والبرنوس وهادو. كاين الغالي وكاين شوية ال moyen رخيص، كاين اللي داير لهم حتى ال solde. اللي عجبتك كاش حاجة ولا وحبني نشوف لها نسقسي لها عليها، خلوا لي في التعليقات ونوصف لكم المحل وين بلاصته. voilà les pochettes كيما راكم تشوفوا، كاين انواع تاني تاع les pochettes، وكاين ال valise كل وحده والسومه تاعها. شوفوا البنات انا غادي نوريكم هادو كامل، كاين زوج ال blanc وال noir. في هذا دارت 17 مليون و700، والشي الاخر كامل هي وال noir اختها، والشي الاخر كامل دار كاين هذه الجهة منا دار 18، فيهم 5 pièces. هادو اللي كتشوف فيهم فيها 5 بياسات دايرين كامل 18. وهادو السيكان كل واحد وال prix تاعه. هذا راني دوك نحط لكم ال carte visite تاعه، وتقدروا انكم الا عجبتكم كاش حاجة تقولوا له ال sac الفلاني ويعطيكم ال prix ويوريكم حتى المحل تاعه وين جاي. انا هذا ديت من عنده الفواليز، شريناهم دينا هادو ال valises ال gris، هذا هو ال carte visite تاعه، هذا ال numéro الفوقاني تاع نجمه، راه باين لكم normalement. تقدروا تسكرينو ال numéro. دينا في الفواليز شريناهم 1,400,000، 3 ب1,400,000. وهنايا كملت الجولة تاعنا ورانا رايحين لدارنا، شريت واش شريت ورانا رايحين. بالنسبة للفواليز البنات هنا هادو شريناهم 1,400,000، نوعية مليحة كما راكم تشوفوا. شرينا تاني هادو ال sac تاع الدوش تاع الحمام، شريناهم 180 كما راكم تشوفوا فيها. هادو كامل جات فيها، شريناها 180 على حسب هي الشاريه في هذه la couleur، الشكل تاعها والصورة تبع شريتهم في هاد la couleur. Voilà هاد هما. شريت هذا ال sac تاني ب50,000. مشينيش بزاف صوالح البنات لانه الفواليز غاليين، ومرة الجاية كي نعاود.